السلام، مرحبا بكم في قناتي وصفات وحلويات فدوى. كنتمنى نلقاكم في احسن الاحوال. اليوم شاركت معكم هاد الحلوى مالحه كتجي من السما بالزعتر وبالتوابل، كتجي واعره الاخوات، لا في اللوغو ولا في المنظر، كتجي رائعه. وكنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. ديروا لنا اشتراك، فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. ندوزو المقادير. 125 غرام ديال الزبده تكون درجه حراره المطبخ هي نص رابعه. عندي نص معلقه ديال التحميره، نص معلقه ديال الابزار، مليحه، عندي موطارد، عندي كاس ديال الزيت نباتيه، عندي بودره الثوم معلقه حتى هي ايضا، عندي معلقه الهريسه، الزعتر، 3 الفرماجات بيضه تكون درجه حراره المطبخ. ندوزو للتحضير. ندير 125 غرام ديال الزبده، نزيدو عليها هاد الابزار، نص معلقه ديال التحميره، نص معلقه ديال الملحه. ما تكثروش الملحه حيت كنديروا الجبن كيكون مالح. نديروا هاد لاموطارد معلقه كبيره عامره، نديروا هاد معلقه الهريسه نطحني، نديروا الثوم معلقه ايضا، كندير كلشي بالعباره الاخوات، معلقه، ندير الزيت كاس، خلط المكونات جيدا، تتجانس لكم مزيان هاد الزبده مع الخليط. ندير واحد المعلقه ديال السكر ايضا، ما قلت لكمش في المكونات. ندير واحد 3 ديال الفرماجات نخلطوهم مع هاد المكونات الخبز باش يتجانسنا مزيان مع الزبده مع الخليط. ضربوه بالكف ديال يدكم باش كتخدموا الزبده مزيان. نديرو قليل من الزعتر باش كينسم لنا هاد الحليبه ديالنا. بعد ما تجانس مزيان اخوات هاد الخليط، شوفوا نديرو بيضه،
نقلبو مزيان الخليط مزيان حتى كيولي لكم بحال الكريمه. ما عارفه ندير المشكل ديال البرد، الزبده ما كتطلقش دغيا، داكشي علاش خصها تكون حراره درجه المطبخ. من بعد ما خدمناها مزيان نديرو الدقيق على حسب الخليط. ما نقدرش نقول لكم شحال الدقيق غندير، ولكن النوعيه ديال الطحين كتختلف. انا على حسب النوعيه ديال الطحين ما نقدرش نقول لكم شحال غندير. نديرو بالتدريج الطحين. انا ديال الاخوات طلبوا لي على كوموند وبغيت نشاركها معكم. استانست نشارك معكم اي حاجه الاخوات. اخوات هذا هو القوام ديال الحليوه ديالي مالحه. غندخلها للثلاجه واحد ساعه لما كانت ترتاح، ندير لها بلاستيك غذائي ونخلي واحد ساعه لما كانت ترتاح في الثلاجه ونطلقها معكم. من بعد ما خرجتها من الثلاجه ارتاحت لي، ديروها كويورات بطريقه، نجيبوا هاد الطابع هذا نديرو فيه شويه طحين نسطوه هكا. هي اصلا كتزول في بلاصه في هاد الحجم هكا باش كتساعدكم ثاني هكا. هي كتزول راسها. ندير معكم واحده اخرى غدا بهاد الكميه. غنسالي الحلوه ديالي مالحه كامله. ثاني اخرى ندير معكم شكل اخر حتى انا البلاطو ديالي غنوعو. ندير في سطح العمل الدقيق باش نطلق الحليوه ديالي مالحه. كتشوفوا انا الاخوات ما غنطلقاش بزاف حيت انا ما درتلاش الخميره ديال الحلويات كما هي، واللي بغى يديرها يديرها، كتبقى هي اختياريه. اللي بغى يديرها يديرها، انا ما كنديرهاش. فهاد الملح نخلي السمك ديالها شويش عالي حيت ما تنفخلياش، حيت ما دايرهاش الخميره. انا درت هاد الشكل هذا اوفال، شوفوا كيجي زاده زويون الاخوات. السيده اللي طلبت لي هاد الكوموند قالت لي ديري لي 4 ديال الشكيلات منوعين، بغات البلاطو يكون منوع. بقى غادا مع هاد الطريقه. تنسالي هاد العجينه ديالي، ندير سطح العمل الطحين، نطلق
الحليوه مالحه ديالي هكا كتشوفوا. انا الاخوات ما كنديرش فيها الخميره الحلوه مالحه، واللي بغى يدير فيها الخميره يديرها. ملي كنطلق هكا الحليوه ديالي مالحه ما كنطلقهاش بزاف، كنخلي السمك ديالها شويه غليظ، لكم اختيار كتشوفوا. عندي هذا المرشه مربع، لكم اختيار. ها كاين بهذا السمك هذا، غنبقى غادا بها هكا كامله الاخوات حتى نسالي العجينه ديالي. جبت واحد البيضه ضربتها مزيان، طلقت لي الخيط ديالها. غنجيب الشيته عندها الوجه ديال هاد الصابلي كامله الاخوات باش فين يلصق ليا الزواق ديالو كامل، كدوزو الوجيه ديالو كامل. عندي جبن، غنديرو في هاد الحفيره شويه شويه. شوفوا هذا معاه كامل في هاد الحفيره. بعد ما ساليت الجبن في التقيبه هذه عمرتها كامل، عندي شويه ديال ايفيلي، عندي زريعه ديال نوار الشمس، وعندي شويه الزنجلان كنولي نديرهم هنا عاوتاني باش ملي كيذوب لي الجبن كيلصق مع هاد ايفيلي وهاد زريعه نوار الشمس، كتجي زوينه. راه كتباع عند اللي كيبيعوا مواد الحلويات. غادا معها كامله حتى نسالي هاد الحفيرات ديالي. من بعد ما ساليت بديك الزواق ديال الايفيلي وديك زريعه نوار الشمس والزنجلان، غندير واحد شويه البافون هكا باش كتزيد تعطيني واحد المنظر. بحكم انا دايره البيض دغيا كيلصق الاخوات والفرماج. نبقى غادا مع هاد الحليوه ديالي كامله حتى نساليها وندير معكم شكل اخر. من بعد ما ساليت الحليوه ديالي هانتوما كتشوفوا غندخلها للفران الاخوات ونزين معكم واحد الشكل اخر. طيب ليا من التحت ونهبطها باش تحمر ليا من الفوق ونخرجها ونبدا معكم شكل اخر نزينو تشكيل اوفال. هانتوما كتشوفوا حتى هو غنزينو عاوتاني بشكل اخر. نديرو البيض حتى هو باش يلصق لي فيه الزواق.
غنزينو بشويه الجبن من الفوق ونسمو بشويه الزعتر. شوفوا لما متوفرش عندكم الجبن حمر ديروا موتزاريلا. من بعد ما ساليت الجبن الحليوه ديالي غنسمها بشويه الزعتر من الفوق بشويه. نتوما عارفين الجبن كيتواتى مع الزعتر. انا ساليت هاد الشكل ديالي ندخلها للفران حتى هي عاوتاني كذلك. غنخرجها نزين معكم عاوتاني الشكل الثالث. عندي هاد الشكل الثالث تا هو غنزينو عاوتاني البيض باش كيلصق لي هذاك ايفيلي وزريعه نوار الشمس الزنجلان كيلصق لي. انا السيده اللي طلبت لي هاد الكوموند هي اللي قالت لي خصني الطبسيل يكون منوع الاخوات. غادا كامله معها بنفس الزواق تنسالي. من بعد ما ساليت بالتزيين بهاد الحليوه هذه ندير عاوتاني شويه البافون من الفوق. كمل الحليوه ديالي مزيان ونتلاقى معكم من خارجه من الفران. هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوى مالحه. نتوما كتشوفوا كيجي رائع كيجي زوين في اللوغو كتكون ملسمه بالزعتر والتوابل. انا السيده اللي طلبت لي هاد الكوموند الاخوات طلبت لي يكون عندها بلاطو منوع. كتشوفوا كنتمنى يتنال الاعجاب ديالكم. فعلوا الجرس ديروا لنا اشتراك باش يوصلكم كل جديد ديالي. ديروا لنا شي لايك يكون زوين بحالكم شي كومونتير الاخوات. ولا دخلت القناه وصافات حلويات فدوى تفعل الجرس دير لنا اشتراك باش يوصلك كل جديد ديالي. الى ملتقى فيديو جديد ان شاء الله يا ربي.